سلام البنات، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وبسلام. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد عند بيت الكشخه. مرحبا بكم البنات، دايرة لكم فيديو خاص بالصنداله والصاكه البنات اللي كاين في بيت الكشخه الجديد، اللي جايبه لكم شي حاجة رائعة وباثمنه مناسبين. البنات تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر لانه كاينين صنيدلات شي حاجة top، اما الثمن ما تهضروش عليه. البنات ما تنسونيش بالدعم ديالكم، les abonnés، les likes، ودقوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد عندي. والبنات les commentaires زويونين ديالكم والغزالات. صافي البنات، مرحبا بكم عند بيت الكشخه. نتمنىكم تكونوا بخير وبسلام. البنات جيتكم فيديو جديد عند بيت الكشخه. البنات جبت لكم هميزات، جبت لكم ان شاء الله صنيدلات رائعين، هادو des sacs top. البنات تابعوا معايا الفيديو ديالي حتى الاخر، جبت لكم شي حاجة رائعة في الصنيدله وفي les sacs وباثمنه مناسبين كيف ما معتادين عند بيت الكشخه. البنات ما تنساوش ليا الدعم ديالكم ب les abonnés، ب les likes، ودقوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، و les commentaires الغزالات ديالكم. ما تنساونيش البنات بالدعم ديالكم، انا بيكم ان شاء الله غنزيدوا كاملين القدام وغنوليو عائلة وحده. بنات كي جاتكم اللبسه ديالي؟ لابساها من بيت الكشخه البنات، شي حاجة top البنات. هادو العبايات 3 pièces اللي صراحة لقاو واحد الاقبال زوين زوين بزاف بزاف. شوفي لي ايه اختي حبيبه صنيدله الحبيبة ديالي، هانتو شوفوا صنيدلات اللي كاينين، شي حاجة زوينة البنات، حضور مناسبة هكا، كسيوه هكا، عباية، جليلبه، صراحة شي حاجة top وفيها اللوينات زويونين. الشيله البنات ديال الكشخه، شوفوا لي الشيله ديال الكشخه، شي حاجة راقية البنات، شي حاجة زوينه. عشاق الشيله ديال الكشخه، شوفوا البيضة البنات، الناس ديال العمرة ديال الحج جبت لكم البيض والباج البنات اللي جا واحد اللوين top البنات. ها هو البنات ال blanc cassé، العريسات، الحاجات، هادو الناس اللي باغيين يمشيو للعمره. ها هو الثليجه البنات اللي جبت لكم، شي حاجة زوينة فيها لوينات بزاف. voilà ال noir ديالها على الكحل زويونه البنات. شوفوا كي تيجي راقي، تيجي شي حاجة هماويه. هانتوما واخا درت الشال فوق الشال عطاني شي حاجة top وراقي. كاينين اللوينات فيهم كثارين البنات، شوفوا le mauve ديالو شي حاجة top البنات. غنديرو واخا الشال فوق الشال وغتشوفوا كي يعطيني زوين. والبنات عاد زائد ملي غتلبسيه مع اللبسه ديالو، شي جليلبه شي قفيطين، غتكوني هماويه. غتمشي القفطان واخا يكون simple، ملي تديري ليه الشيله ديال الكشخه البنات تيرجعوك واحد الرقي وتيجي راقي وتيبين الهمه ديال ديك القميص او لا جليليبه اللي لابسه. ها هو البنات، ها هو الباج ديالو حتى هو تيجي زويون تيجي رائع. شوفوا les détails اللي عندي فيه، شوفوا التليجه ديالو اللي صراحة زوينة. شوف كي تتبقى هكذا البنات، انا عن نفسي مجربه تتبقى هكا البنات. الشيره ديال الكشخه اللي صراحة راه لقات اقبال عند الناس بزاف بزاف، ورغم ان تيقولوا بان ثمنها غالي، لا البنات ثمنها مناسب بالعكس. وملي تيجربوه الكليانات تيعاودوا يرجعوا تيقول لي لا بيت الكشخه جايبه لينا شي حاجة راقية. ما تتهمش اننا نلبسوا شي حاجة راقية، شي حاجة unique تقدري تلبسيها وتلقاي راسك لابساها بوحدك، ما لابسينهاش بزاف الناس. واللويه الغزال اللي شي حاجة top البنات، ال orange ديالها. شوفوا البنات كي تتجي البنات ال orange تتجي شي حاجة زوينة صراحة. الشيله ديال الكشخه. هانتوما البنات ال saumon كي جا غزال، شي حاجة top، شي حاجة راقية. لويناتهم الصراحة كلهم زوينين ولويناتهم هادئه، لويناتهم صيفية. علاش لا حتى حنا ما نتكشخوش من بيت الكشخه ونكونوا كشخه؟ هانتوما البنات كاين هاد اللوين الباج اللي زوينة البنات ولوين راقي، خداتها من عندي الاخت سناء شيك شوب، حمقت عليها. وصراحة المتتبعات الغزالات ديالها جاو عندي وخداوهم وعجبوهم، قالوا لي شي حاجة راقية وعجباتهم الصنيدله. اختي اي وريهم الصنيدلات غزالين. شوفوا البنات شي حاجة top، شي حاجة راقيه. شوفوا البنات هذا يتماشى مع هاد الصويك. انتم الصنيدلات راقيين بزاف والثمن مناسب. واجيو عند بيت الكشخه اللي المحل ديالها جا في شارع محمد الخامس تماره البنات، حدا La Charolaise، محلبه La Charolaise. البنات اللي بغات تعرف localisation تواصل معايا في الواتساب ونصيفط لها. هانتوما البنات الموديل الاخر اللي صراحة هو لقى اقبال عند ساكنة تماره، صراحة لقى واحد الاقبال غزال. البنات اللي تيسولوني على الكحل، ها هو جا، راه كان ما بقاش ليا و commandيت عليه، ها هو جا وكاينين فيهم لوينات كثارين البنات. ها هو ال orange ديالها راقي وهماوي، زائد انه صيفي. ال rose شي حاجة زوينه، هذا ال rose غزال، وصراحة انا شخصيا عندي صنداله ديالو شي حاجة top. الزريرق، شوفوا البنات، شوفوا الالوان، شوفوا الرقي، شي حاجة اللي تلبسيها وانتيا من خويا، زائد رطبين البنات وخفافين. اجيو عندنا للمحل غتلقاوهم، وغنكون ان شاء الله في اسواق السلام قنيطره نهار 28، نهار 28، 29، 30، 31، وغتلقاو عندي هاد الصنيدلات البنات اللي صراحة زويونين وثمن مناسب البنات. البنات شوفوا العباية البنات، شي حاجة زويونه، واخا la taille كبر مني ولكن جاتني صراحة راقية البنات، تيجيو زويونين في هذا الصيف. فيها la robe، فيها الكيمونو الفوقاني، هذه كيمونو عباية بامكانك تلبسيها مع الجين تيشورت وتترمي الكيمونو من الفوق تجي زويونه. هي 3 pièces البنات، وفيها الشيله ديالها، شي حاجة الصراحة top، وفيها لوينات غزالين. نوريهم الطول ديالها ايه، هانتوما شوفوا كيف تجي زويونه، شي حاجة راقيه، فيها لوينات كثارين البنات. فيها هانتوما كاين هاد ال bleu marine اللي فيها، ها هو كاين فيها هاد détail اللي عندهم في الجنيب هكا. فيها le beige، صراحة هاد الباج لقى اقبال عند الناس، وبالاخص الناس ديال قنيطره كانوا خدوهم عندي بزاف البنات. كاين فيها ال gris، ها هو ال gris ديالها زويون وشي حاجة صراحة top، فيها لوينات كتار. ها نتوما ال noir ديالها الكحل صراحة زويونه. وهذه البنات بقات ليا فيها pièce وحده، هذه taille كبيرة بقات ليا فيها pièce وحده، ولكن ان شاء الله غنجيبهم لانهم لقاو اقبال. هاد le vert البنات شي حاجة زويونه، وكاينين لوينات كتار هنا. اختي ايه، شوفوا اللوينات ديالهم كاينين بزاف. اجيو عند بيت الكشخه غتلقاو عندها عبايات 3 pièces، شي حاجة اللي زويونه، شي حاجة اللي راقيه، شي حاجة اللي مستورة ونقيه. شوفوا البنات شي حاجة زوينة بزاف بزاف، والعبايه top. البنات السيكان ديال الكاسر البنات شي حاجة top، فيها لوينات كثارين البنات، فيها ال orange واخا كمية محدودة البنات، ولكن فيها هاد اللوين غزال هذا، زائد ال noir ديالها، ها هو البنات، ها هو ال noir شي حاجة راقي. راكم عارفين هاد اللون تيمشي مع كلشي وشي حاجة راقي، وعلاش لا ما ناخذوش ال orange والخضار تا هو نتماشاو مع صنيديله. كاينين فيهم بزاف اللوينات، واخا كمية محدودة فيهم ولكن كاينين اللوينات. وكاين واحد اللويز بيطو البنات زويون، تخرجوا به خريجة غادي للبحر، هاد شي حاجة زويونه وراقي وما تلقاوهش قليل البنات هاد ال sac، لانه اصلا انا عندي فيه ثلاثة البياسات اللي بقاو، ما بقاش عندي فيه بزاف، بقى فيه البيض والكحل والباج، ولكن راه راقي البنات. بالنسبة لهذا والله لا هماوي، وبالاخص في هذا الصيف ديه معاك للبحر، ما تخافي لا من ما لا من رملة لا حتى شي حاجه، زويونه البنات. ولا هازه sac عارفه شنو هذا لانه هماوي. هادو البنات اللي جاو فيهم حتى هما اللوينات كثارين، ها هو ال rose، كاين الخضر، كاين الباج، كاين شي حاجة زويونه. انا تنوريكم موديلات وغتلقاو عندي اللوينات في المحل ديالي في بيت الكشخه. اجيو البنات عندي كيف ما تدعموني دائما، نبغيكم تدعموني المحل ديالي، لانكم بصراحة بيكم انا درت المحل، بديت بوالو كيف ما تنقول لكم دائما، ولكن بالدعم ديالكم انا هنايا وانا بديت في المحل ديالي، وبغيتكم تدعموني وتوقفوا معايا باش نزيدوا القدام، ودائما ندخل لكم الجديد البنات كيف ما تتعرفوني. وكاين ال sac ديال البنيتات جيت دخول المدرسة البنات، ها هو. بنات المدارس، بنات ديال ليستيا، ما نسيتكمش، الشابات الغزالات ما نسيتكمش. جبت لكم الصيكان ديال الدخول المدرسي وديال الخريجات بحال هكا ديال البحر، شي حاجة راقية كيف ما موعداكم دائما بيت الكشخه، شي حاجة نقية وشي حاجة زوينة و la qualité. البنات ها نتوما البنات، انا غنوريكم la qualité ديال ال sac من الداخل ديالو كي داير. ها نتوما شوفوا البنات، ماشي بلاستيك، شي حاجة اللي زوينه. زائد البنات هاد السويك صغيور اللي الصراحة حتى هو انيق، وبامكانك تهزيه راسو لانه راه فيه العلاقة ديالو هكا، يمكنك تهزيه غير راسو وتيبان sac انيق. انت واخده جوج صيكان، رابحه عندك sac ورابحه sac اخر، هذا للدخول المدرسي وهذا خريجات. ما نسيتش البنات حتى هما جبت لهم صراحة صيكان وفيه لوينات كثارين البنات. هانتوما البنات جوج صيكان في sac، جوج صيكان في sac. شوفوا حتى هو فيه صراحة السميطه ديالو زويونه، شوفوا كتيجي شي حاجة زويونه والله. جوج صيكان في sac واحد، امكانك تستافدي من هذا ال sac ومن ال sac الاخر. البنات اجيو عند بيت الكشخه، مولفاكم الهميزات، بيت الكشخه دائما هميزات و la qualité والثمن المناسب. مرحبا بكم عند بيت الكشخه عند سناء. اجيو كيف ما موالفين تتجيو لعندي تتقول لي تترحبي بينا، تتفاهمي معانا. دائما غنبقى واخا درت المحل دائما غتبقى بيت الكشخه هي بيت الكشخه، ما غيتغير فيها حتى حاجة، وتبقى دائما تتجيب لكم سلعه زوينة، سلعه ديال الامارات عمرها ما غتبدل عليكم. ومرحبا بكم في المحل ديالي، كيف ما تنقول لكم دائما بيت الكشخه موعداكم بالجديد. وانتم البنات البخور اللي عند بيت الكشخه، جايبه لكم البخور والمسك، المسك اللي تا هو لقى اقبال عند الصراحة عند المتتبعات ديالي. ها هو مسك الطهارة، هذا مسك سكري وهذا مسك عود البنات، عود 100%، وهذا العود اللي حلو، العود سكري، ريحته رائعة البنات، شي حاجة top. مرحبا اختي، مرحبا البنات. والريحه ديال الطيوب شي حاجة غزاله، وصراحة الثمن ديالها زويون. شوفوا ال packaging ديالها يعطي. فولادي. لا اله الا الله. يا تهلاي لي فولادي. لا اله الا الله. الميمة وشحال بكي. لا اله الا الله. مع الغربة وصبرنا فيه. لا اله الا الله.